الدماء بالشوارع صارت، هاي الدماء يمنا هسه باب حوشنا قاعد تجري. لعد هاي وين السيطرات؟ وين الحكومة؟ فجارين متتاليين، منين طبوا؟ شلون طبوا؟ ما نعرف. ونفخ ومن البارحة يقولون اكو مفخات. كل من حاير بمنصبه وحاير بفلوسه وحاير يشتري اشكال والوان، واحنا ضالين هنا بالضيم. عدد الضحايا احنا ما نقدر نحسبه، ما تنعد بصراحة، يعني هواي. يا محافظة، يا محافظ، يا يعني ارجوكم ما تدبروا، طلعوه، اطلعوا، خطوا مجال لغيركم، اطوا مجال. مال قضية تفخيخ داخل المحافظة هذا من سابع المستحيلات، زين، ولكن نعم يجوز هناك سيارة كانت مخبئة في مكان ما والآن في وقت الغفلة دخلت، هذا ممكن. التحقيقات الميدانية والأمنية هي اللي تثبت اللي صار، ولكن كنا متوقعين أنه تستهدف الزيارة، وبما أنه الزيارة لم يستطيعوا استهدافها فكان هذا التفجير هذا اليوم. اكو دوريات اثنين، واحدة بهذا ال side وواحدة بهذا ال side، اطلع السيارة الواقفة، اطلع يعني الستوتة الدراجة، اطلع. اليوم ما هنا سيارة هنا واقفة على الزوار، طقت على الزوار، هاي العربان جماعتنا شوفها كلها تهذب.